مساء الخير أصدقائي، كيفكم؟ بعتذر كثير عن التأخير، جاي لكم من جديد. اليوم الفيديو رح سوي حوض للتمساح اللي عندي. رح حاول كثير إنه أسويله إياه يشابه بيئته الطبيعية ليكون عايش عندي مرتاح. رح أعمل له الجو الطبيعي اللي هو بعيش فيه، ورح أترككم الله مع الفيديو وبرجع لكم بس نخلص. رح أورجيكم خطوة خطوة شو رح أعمل ليطلع عنا حوض حلو ومريح للتمساح اللي عندي. بالليل لزقته، جد حطيت له لزاق سيليكون للمي مشان ما يسرب مي طبعا. وعندي هون فلتر حطيته، رح جربته صار لي شي ساعتين معبي مي وليكو ما في تسريب من مرة. هلا رح نبلش شغل. هذا هو أصدقائي الشكل النهائي للحوض. هون حطيت له الشلال والأحجار هيك، وهون عنده الحوض راح يسبح فيه. هون عندي فلتر مشان يضل عم بدور المي بفلترة مثل ما شايفين، مشان يضل عم تفلتر المي، ما في داعي يغير المي كل فترة وفترة. هون بنرجع نقول هدول الأحجار ضروريات كتير. وهي هون عندي اللمبة، راح أجيبهم إياها. هاي هون عندي اللمبة الصفراء بتعطي حرارة أشعة الشمس، ضرورية كمان كتير تكون موجودة عنده بالحوض. بيطلع هون بوقف يتشمس وبينزل بيسبح. وهذا هو الشكل الأخير. يلا رح أحط التمساح وبرجيكم إياه. هاي التمساح صار قرب حوضه. وهيك أصدقائي يكون خلصنا من عملية إنشاء الحوض للتمساح. إن شاء الله يكون عجبكم الحوض، عجبتكم الفكرة. فهيك أنا هيأت له الجو المناسب له يلي راح يعيش فيه، يلي هو بعيش فيه بالطبيعة. هون حطينا الأحجار مثل ما شفتوا مشان يحسن يطلع لهم يقعد ياخد حرارة من اللمبة اللي حطت له إياها. وهون عندي المي بيحسن ينزل بأي وقت بده على المي ويرجع يطلع ياخد الحرارة. وانا شايفه يعني مو ناقصه شي بيت وتمام. طبعا رح نزل فيديوهات الجاي، رح نزل معلومات عنه وشو بياكل وكيف رح دربه وكيف رح آلفه علي. طبعا هو كله بصير ما في حيوان ما بتآلف على صاحبه لو كان حيوان خطير، بس طبعا لازم نحن
يعني ندرس سلوكه ونعرف سلوكه. طبعا هاي كلها راح احكيها بالفيديوهات اللي راح تجي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، عجبتكم طريقة الحوض، عجبكم الحوض كمان. لا تنسوا الضغط على اللايك وحطوا لي رأيكم بالكومنت، وإذا عجبكم الفيديو شاركوه مع أصدقائكم، وأهم شيء لا تنسوا الاشتراك بالقناة اللي مو مشترك. وشكرا كثير على دعمكم. والله يا تمساح من أبدأ مي وفي ومبسوط ومكيف.